وصلحت نمشي نزور، بنيت ندفع القفة باش نمشي نزور. يجيني بلقيت العساس نتاع الحبس يقول انت ما تزوريش علاش داير مساك في المحرمة، ما تدخلش نزور خاطر مساك. نصرف القفة مش شوي ويزيد يفركسها لك. نهار يقول لك هذا ممنوع ما يدخلش، نهار يدخلوا لك كعبة بالقدام، نهار يدخلوا لك معناتها كل حاجة نقصوا لك، ما يدخلوا منها حاجة.